الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الشخص أن النمل يمشي على قدمه أو ساقه في المنام علامة على تعطيل حركته في الحياة الأيام القادمة أو تعطيل عمله، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص أن نملة قرصته في المنام علامة على شخص يريد به الأذى كثيرا في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أن النمل يقرصها في المنام علامة أن هناك أحد الخبثاء يريد أن يوقع بهذه المرأة في الخطيئة، فعليها الحذر، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أن النمل يقرصها في المنام علامة على من يريد أن يفسد بينها وبين زوجها، فعليها الحذر، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأت المتزوجة أن النمل في طعامها في المنام علامة أنها محسودة أو في هناك مشاحنات بينها وبين زوجها بسبب خلافات في الحياة كثيرة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أو المرأة النمل الأبيض في بيتها في المنام علامة على الغيرة بين الأولاد، والله أعلى وأعلم. كذلك إذا رأى الشخص أن النمل على فرشه أو سريره في المنام علامة على كثرة نسله في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن النمل يخرج من بيته في المنام علامة على الفقر الذي يصيبه وخروج النعمة من هذا البيت، والله أعلى وأعلم. أما إذا دخل النمل البيت وأكل من طعام أهل البيت علامة على كثرة النعيم في هذا البيت، ولكن هذا البيت محسود، والله أعلى وأعلم. كذلك إذا رأى الشخص أن النمل الكثير في عمله في المنام علامة أن هناك أحد يحسد هذا الرجل في عمله أو يسبب له أذية في هذا العمل، فعليه الحذر، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. كذلك إذا رأت البنت العزباء أن النمل يقرصها في المنام علامة أن هناك أحد من الخبثاء يريد أن يوقع بهذه البنت في الخطيئة، فعليها أن تحافظ على نفسها بشدة الأيام القادمة، والله عز وجل أعلى وأعلم. كذلك إذا رأت المرأة المطلقة أو الأرملة أن النمل يقرصها وهي تتألم علامة على من يلف حولها ليوقع بها في الخطيئة، فعليها الحذر، وعليها أن تأخذ احتياطاتها، والله عز وجل أعلى وأعلم. روى الإمام البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. صحيح الإمام البخاري. وروى الإمام اليوم بيبدأ من أول الفجر عند غروب الشمس 100 مرة، ما بتاخدش 5 دقايق أو 7 دقايق. طول بقى ما انت ماشي في مواصلة قولها، طول ما انت ماشي في الطريق قولها كده يعني.